بين المدافع السويدي بكرة تحولت انحطت في الجول. جول أول للريال. كريم بنزيما الشهية مفتوحة هالأيام، هدفين في مرمى ختافي، يأتي الآن ويسجل الهدف الأول. ما يعني 10-11 دقيقة انقضت. ريال مدريد نعم يتمكن من تسجيل الهدف الأول، وكريم بنزيما هو صاحب الهدف الأول اللي عنده 8 أهداف في الليغا، واليوم الهدف رقم 44 في المباراة رقم 78 لهذا اللاعب الفرنسي اللي عنده مشاكل قانونية. يعني ريال مدريد الرئيس الكل وقف مع كريم بنزيما، لكن لاحظ امامك الكرة اولا سددها اسكو، بعد ذلك وصلت الى كريم بنزيما وكان الهدف الاول. شوف اصطدت ووصلت الى كريم بنزيما، تهيأت بهذا الشكل، مرت من الجميع وحتى من حارس المرمى فيلان، وتحولت في الجهة اليمنى لكريستيانو. يحصل كريستيانو، يتقدم، يلعب الكرة عالية، الرأسية في الجول. جول ثاني للريال. الشهية مفتوحة عند بنزيما. جولين في ختافه، جولين الآن في مالمو، وبالتالي ابتسامة عريضة ما بين البرتغاليين كريستيانو رونالدو وبيبي، والابتسامة الكبيرة طبعا أكيد من كريم بنزيما في مثل هالأيام والمشاكل القانونية وما فعله كريم بنزيما. اللاعبين الرئيس الكل يقف مع كريم بنزيما، وكريم بنزيما الآن في هذه الأيام يعني 8 في الليغا، والآن يسجل الهدف الثاني هو في هذه المباراة، ربما في طريقة لكي يأتي بالهاتريك. يعني في المباراة الأولى في مالمو كريستيانو اللي قدامك صنع الهدف، سجل الجولين. الحين عند كريم بنزيما هنا يسجل الجول الثاني لريال مدريد، وله شخصيا على أساس تصير النتيجة 2-0. الصد وحكم المباراة السيد أورساتو الإيطالي، وأمامك اللاعب الذي قد يسجل الهدف رقم 85 له في دوري الأبطال، فعلها سابقا كريستيانو، يسدد جول. جول ثالث للريال. كريستيانو يسجل الهدف الثالث ويزعج هريادة مدرب فريق مالمو السويدي، ويزعج فيلاند. وكريستيانو هدفين في مباراة مالمو، وهنا هدف، وبالتالي أمامك اللاعب الذي يسجل الآن الهدف الثامن، لكن عنده الهدف رقم 85. ولاحظ الكرة القوية اللي فيه تركيز كبير من كريستيانو لأنها قوية وفي الزاوية أيضا، وكان الهدف الأول حتى من هذا المكان يصطاد كريستيانو رونالدو حراس المرمى، وبالتالي يأتي الآن لكي يسجل الهدف الثالث. صارت 3-0 الحين. عاد والله بعد يعني في شوية حالة المجموعة الرابعة الأفضلية طبعا لو حدث ما حدث. هنا كريستيانو رونالدو من بدري في الشوط الثاني يسجل الهدف الرابع. صارت 4-0 لريال مدريد بعد قابلة للزيادة، بعد مرمى فيلاند ممكن أن يتعرض إلى أهداف أخرى. كريستيانو رونالدو هدفين في مالمو وهدفين في مدريد، والآن الأمور اللي يبحث عنها ريال مدريد أنه يسجل 4 تحدث أمامنا. الواقع يقول ذلك. كرة وصلت، اصطدت ووصلت إلى كريستيانو، وكريستيانو يصل الآن إلى الهدف رقم 86. يعني حطم الرقم القياسي ولا زال يحطم هذا الرقم. كريستيانو في الدوري عنده 10 أهداف، لكن في دوري الأبطال يسجل الهدف الشخصي التاسع هذا الموسم، لكن الهدف رقم 86 من خلال 120 مباراة بحجم مانشستر يونايتد. تشيلسي بكرة، والكثيرين يعتقدون أن إذا لم يتأهل تشيلسي راح تكون المباراة الأخيرة. كريستيانو خامس، كريستيانو والهاتريك في مباراة اليوم. احتاج كريستيانو فقط
إلى حوالي 3 دقائق لكي يأتي ويسجل الهاتريك في هذه المباراة. صارت 5-0، هاتريك لكريستيانو رونالدو، ويأكد الحقيقة صدارته. والآن يعني كريستيانو رونالدو يعطي الفرصة للمدرب لإجراء بعض التبديلات، لأن كل شيء قد حسم في هذه المجموعة. كريستيانو كما ذكرت ربما يحتاج إلى أقل حتى من 3 دقائق لكي يسجل هدفين متتاليين. يعني مجموعة أهداف كريستيانو في مرمى مالمو بنفسه 5، ومجموعة أهداف ريال مدريد في مرمى مالمو خطيرة. توصل خطيرة لكريستيانو، جول سادس للريال، سوبر هاتريك لكريستيانو، سوبر هاتريك لكريستيانو رونالدو. والجماهير السعيدة هم يبون يعني الرئيس، المدرب، اللاعبين يبون هذه الأهداف يعني، ويبون نتيجة عريضة. كان لكريستيانو ما أراد وأتى بالسوبر هاتريك، لكن لاحظ كرة كريم بنزيما وصلت إلى إسكو شوف شلون أوصلها إلى كريستيانو مباشرة في مرمى فيلاند. الهدف السادس لمصلحة ريال مدريد. الجماهير تتفاعل، جماهير سانتياغو برنابيو تتفاعل مع الأهداف، جول ورا جول، هاتريك ورا سوبر هاتريك. ريال مدريد 6 ومالمو السويدي لا شيء. في باريس تقدم البي اس جي بهدف واحد. الرابع هو المدافع الوحيد، انت تصور ما اعطى الكرة الا للمدافع. لعبت على العموم، جاك السابع من كوفاتشيتش، السابع من كوفاتشيتش. 7 أكيد تزعج، و7 بالمقابل تسعد. وكوفاتشيتش يسجل الهدف الأول له مع الفريق الملكي هنا في دوري الأبطال. ولكن لاحظ تقدم كريم بنزيما، الكرة صدها فيلان، تهيأت إلى كوفاتشيتش وكان الهدف السابع. صارت 7-0 وفي وقت، ترى 7-0 وفي وقت. هنا الهدف السابع والهدف رقم 21 اللي لاعب الريال يفك الكرة، ومحاولة خطيرة جدا لكريم بنزيما، جول مهرجان الأهداف في سانتياغو برنابيو. يأتي كريم بنزيما الآن ويأتي بالهاتريك، وبالتالي مهرجان كبير من الأهداف هي النتيجة الأعرض أكيد. كريم بنزيما الآن بعد سوبر هاتريك كريستيانو يأتي الآن، لأنه هو سجل الهدفين الأول والثاني، يأتي بالهاتريك في هذه اللقطة. التسديدة قوية والشهية مفتوحة لكريم بنزيما بعد هدفي ريال مدريد اللي سجلهم كريم بنزيما في مرمى ختافه. يأتي الآن ويسجل 3 في مرمى مالمو السويدي، وبالتالي مهرجان الأهداف في سانتياغو برنابيو يستمر أمامك الآن.